هذا الكون ولا نلبس سوادا وإنما نرفع راية الجهاد. One cannot deny that there are memories in that building, memories of my own children. And I really wish that I can actually take one simple picture of them when they were young. I did not take anything outside of that home because I did not expect at all that this will be an Israeli target, not for 1 second. And I just wish, I just come here, yesterday I was here and today I'm here just to search for anything that I can bring out, that can remind me of my children. هذا المبنى، هذا العقار بالاساس كان لجدي، ونحن عملنا هذه البنايه. هي عمليا هي بنايه فيها عائله يعني، وطبيعه الحال كلهم دكاتره ومحامين وكتاب عدل، يعني ما في اي وجه عسكري نهائيا، ولا حتى يعني على الارجح انه ما بيعرف يستعملوا سلاح من الاساس يعني. الفكره انه للاسف اخر فتره صار عم بيصير اكثر ضرب عم بيكون من باب اكثر يعني تخويفي وارهابي واحداث ضرر اكثر من اي شيء ثاني، لانه هون ما في هدف، كل العالم تعرف، هذه النقطه بالذات كل لبناني بيعرفها. كل يعني هذا المكتب دايرتي هون صار قبل مني، في والدي كان قبل وجدي وبيو لجدي، يعني منه شيء ممكن حدا يدل انه في شيء عمل عسكري فيه او اي شيء. يعني اليوم بنوقف قدام الركام وقدام الدمار، وهذا الركام والدمار هو شاهد على الهمجية والعدوانية الإسرائيلية، يعني اللي عم بتمارس أقصى وأشد أنواع العذابات تجاه المواطنين العزل يلي هن ما لهم علاقة لا بالعسكر ولا بالحرب ولا بالمواجهات يعني. وهو دليل إضافي على فشل العدو الإسرائيلي بالحرب الميدانية. يلا خلاص اتكلوا على الله. السلام عليكم. البرج على مرايش، عايز تقوم البرج ولا مرايش؟ هي على البرج، الناس على البرج.
يلاقوا نشوف النياش. ضرب